الآيات اللي قرأها الشيخ منصور في بداية الحلقة. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. استدل أهل العلم من هذه الآيات أن الاستغفار يجمع للإنسان خير الدنيا والآخرة. والله قصة مشهورة لرجل وامرأة تزوجوا سنين ولم يرزقوا الولد، ما في مستشفى في العالم إلا وزاروه، حتى دلهم أحد الصالحين على الاستغفار فلزموا الاستغفار. علقوا لوحات إرشادية تذكرهم بالاستغفار في كل مكان، في الصالة، في غرفة النوم، عند الخروج من البيت وعند الدخول، في السيارة، في أماكن العمل، لوحات تذكرهم بالاستغفار. فبدأوا يلازموا هذا الاستغفار. بعد فترة حملت المرأة وأنجبت ولد، ما شاء الله. حملت مرة أخرى وأنجبت ولد. الآن أصبح عندهم ولدين من الذكور. فجاءت المرأة لزوجها بعد فترة قالت يا أبو فلان ودي ببنت توقف معايا في المطبخ وتساعدني في شؤون البيت. الله. قال لها العلاج موجود. فبدأوا في الاستغفار فحملت المرأة ورزقهم الله عز وجل ببنت سبحان الله تساعد أمها. بماذا؟ استغفار. استغفار. وأيضا يعني هو سبحان الله استغفار ويقين. ويقين. استغفار باللسان لوحده ما ينفع، لكن استغفار مع يقين بأن الله عز وجل سيغفر، وأن الله سبحانه وتعالى سيعطي، وأن الله عز وجل سيمنح، مع حسن ظن بالله عز وجل.